متوسطة المرمى، بينجح بالمحاولة هولمان بيعمل ال offensive rebound. لا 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 لا، ما معقول، اكيد عم تمزح معي لايشا هول.